مرحبا، لو سمحتي أغلبك، ايش اسم الشارع هذا؟ والله ما بعرف، صحيح أنا سكان هالمنطقة بس ما بعرف. شوف لك يافطة تدلك. لو سمحتي، طب ممكن احكي معك؟ تفضل. لا يعني بعدين احكي معك بعدين. كيف يعني؟ يعني رقم تليفونك يعني. مجنون انت. مجنون؟ راح ارمي لك الرقم. ها؟ الو، وين انت؟ في واحد جنني من اول الشارع وراي، ما بعرف شو بدي اعمل. ماشي باي. مرحبا، لو سمحتي أغلبك، ايش اسم الشارع هذا؟ والله ما بعرف، صحيح أنا سكان هالمنطقة بس ما بعرف. شوف لك يافطة تدلك. لو سمحتي، طب ممكن احكي معك؟ تفضل. لا يعني بعدين احكي معك بعدين. كيف يعني؟ يعني رقم تليفونك يعني. مجنون انت. مجنون؟ طيب اسمعي، هاي رقم تليفوني، هذه اذا بدك تحكي احكي معي. شكلك متخلف، ما عندك ذوق، ما بتستحي على دمك، ترضى هيك موقف يصير مع خواتك؟ بالمناسبة أنا وصلت بيتنا، امشي بلاش تتبهدل.